أنا اسمي نوفل، ساكن في حي شعبي في كازا. ما عمرني كنت كنآمن بالخرافات ولا بالحكايات ديال الجن، حتى جا داك النهار اللي تبدلات فيه حياتي كاملة. كانت ليلة خميس، والوالدين سافروا لعرس عائلي في سطات، وأنا بقيت بوحدي في الدار. قلت نغتنم الفرصة وندير ليا شي فيلم رعب ونتهنى. شعلت الشموع، طفيت الضوء، وحطيت السماعات. ولكن في وسط الفيلم سمعت صوت شي حد كيتنفس ورا ظهري. قلت مع راسي أكيد غير تخربيق ديال المخ، يمكن من الصوت ديال الفيلم. ولكن الصوت بدا كيقرب وكيتحول لهمسات. كان كيقول لي خرج من دارك دابا. قلبي بدا يدق بحال الطبل. وقفت، شعلت الضوء، قلبت الدار كامل وما لقيت والو. ولكن منين رجعت للصالة لقيت وحدة من الشموع طفات بوحدها، وحروف مكتوبة بالرماد على الطابلة. هذه غير البداية. تجمدت في بلاستي، ولكن الحاجة اللي زادت الرعب هي منين شفت الباب محلول، وأنا متأكد باللي سديته بمفتاح. في ذاك اللحظة هربت عند الجيران ونعست عندهم ذاك الليلة. نهار الجمعة رجعت مع والدي وحكيت لهم، ولكن الأم ديالي شداتني وقالت: نوفل، هذه ماشي أول مرة كتحس بشي حاجة في هاد الدار، وأنا مخبي عليك سر. رجعت مع الوالدين للدار وأنا باقي ما نفيتش اللي شفت، ولكن الصدمة كانت فاش ماما شدتني وقالت لي: نوفل، هذه ماشي أول مرة كتحس بشي حاجة في هاد الدار، وأنا مخبي عليك سر. قلت ليها وأنا متوتر: شنو هاد السر؟ قولي. تنهدات وبصوت منخفض قالت: من قبل ما نشريو هاد الدار كان ساكن فيها راجل كيعاني من الوسواس. كان كيسمع أصوات كتهضر معاه وتخليه يهضر مع الحيط. واحد النهار تحكم عليه الجن وقتلوه في صالون. الناس لقاوه ميت وحروف غريبة مرسومة بدمه. سكتت شوية وزادت: كانوا الناس كيقولوا هاد الأصوات كتختار ضحية جديدة من بعد ما تمر السنين ديال الهدوء، ودابا جا الدور عليك نوفل. بردات الدم في عرقي. قلت لها: وشنو خاصني ندير؟ قالت: خاصك ما تجاوبش الأصوات، ما تشوفش في العينين ديالهم، وما تدخلش الغرفة اللي في السطاح. ولكن الفضول ذبحني. في الليل فاش الناس نعسوا سمعت الصوت من جديد، كان كيناديني بالاسم: نوفل، نوفل، طلع لعندي. بديت كنحس رجليا كيتحركوا بوحدهم بحال شي حاجة كتشدني. طلعت الدروج بشوية حتى وقفت قدام باب الغرفة ديال السطح اللي عمرها تفتحات. لقيتها محلولة. دخلت وكانت مظلمة تماما، غير شمعة شاعلة في الوسط وكتاب قديم محطوط. منين قربت نشوف الكتاب الباب تسد بقوة وسمعت الصوت بصوت مرتفع: أخيرا رجعتي لينا. في ذاك اللحظة حسيت الدنيا كتدور والشمعة طفات وكل شي ولا بلام. من ذاك النهار ما بقاش نوفل هو نوفل، كيضحك بوحدو، كيهضر مع الحيط، وكيقرا داك الكتاب اللي لقاه. والدار ما بقاتش ساكنة، ولات مسكونة. ما تنساوش جيم وابوني.